مثل ما بتعرفوا باخر فترة طلع ترند تبع مالوفا، تبع تغيير الملابس والحركات، ففي كثير من مشاهير العرب والاجانب والاتراك كمان عملوا عليه. فيا جماعة حنشوف هلا كثير من مشاهير العرب، لنشوف يا جماعة مين زبط اكثر بين العرب والاجانب والاتراك. فيا جماعة في كثير من العرب عملوا عليه، فالفيديو كثير حماس اليوم يا جماعة، خلوكم تتابعوا الفيديو للنهاية حتشوفوا كثير شغلات حلوة. فنبلش فيديو، حطوا like واشتركوا بالقناة وانزلوا لتحت اكتبوا لنا comment حلو مثل حضرتكم. وكمان لا تنسوا يا جماعة باخر فترة قال كثير التفاعل، بدي منكم تلغوا الاشتراك وترجعوا، لا تلغوا يعني ابدا، يعني ترى والله تلغوا الاشتراك وترجعوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس للكل، واول ما ينزل الفيديو حطوا like وتابعوا الفيديو للنهاية مشان يصير عليه تفاعل قوي، مشان استمر بتنزيل يومي يا جماعة، لاجلكم عم نزل يومي انا. فبحبكم كثير، رح نبلش فيديو سوا. subscribe يا غليم. بداية هي البنت مو اللي بتفتح بسوس على طول، هي سعودية مع خليجية، بس المهم من الخليج هي يا جماعة. okay لنشوف قميص النوم هي شو هي. ترى انا كنت مستني تغيير وحركات، ترى انت عملتي عليه بس من شو هي عاد، شو هاد؟ شوف شوف الاجانب يا جماعة، الاجانب يا عمي طبعا. شو هذا صار شب شايف حلو. يو هي هي ما حدا حد عرفوه يا جماعة، اللي يعرفه يكتب لي بالكومنتات. شبه جنت يا هي لبنانية يا جماعة، من لبنان، اسمها مايا خليفة. okay فستان عرس وحركات. هي الف مبروك، ايش الك خلق انت بيوم عرسك تصوري تيك توك؟ ما شاء الله عليكي بالك فاضي. okay نشوف هي وين التغيير؟ انا بدي تغيير، انا ما بدي انا ما بدي اتعب حالي افوت اضغط على الفيديو ضغطه مشان تعملي وما تغيري، شو هالحركات؟ يا جماعة احكوا لكم شي كلمة خلاص ترى انزعجت. شوف هذا سعودي فيه باقي يسيل هالترند. ايوه okay يا جماعة، هاي البنت الحجاب يبكي بالزاوية يا جماعة، بالزاوية بيبكي الحجاب، بالزاوية. okay تعي لعبت الترند، الله على لعبتك انتي، حركات بركاتك. هلا والله مرسيدس يا عمي، شو هالحركات المرسيدس، مرسيدس مرسيدس. شوف هذا، انا هذا كثير ضحكت عليه يا جماعة، شو شفته قبل هالمرة. حلوة الفكرة يا من على اساس عمل هالحركه واللبس صار هون. هاي البنت كثير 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 حبابة يا جماعة، هاي البنت تركيه هي واخوها، هذا اخوها رفيق يعني. ما شاء الله عليهم هدول مبدعين ترى بالتيك توك، مبدعين هدول. شوف هاي طبعا هذول تراك يا جماعة، واللي قبلهم اجانب. هلا حنشوف العرب. طالع الدسه لك، هي بروشي حروشي عمل على ترند، صحيح الترند قديم يا جماعة. okay لنشوف الروشي. اوه حلو، كفو عليك بروش، كفو عليك. شو هاي لفتة نظري هاي؟ ايوه هاي عم تغسل سجاد. هذا شو اسمه سيف نبيل. ايوه حتى سيف نبيل شارك بالهي بالترند يا جماعة. الله عليك يا سيف نبيل، كلك حركات. شوف هي شكلها عربية يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يشبهوا بعض والله، يشبهوا بعض يا جماعة. شوف هدول. كفو عليكم والله، هدول ترى مبدعين هدول. هاي يا جماعة هدول الأجانب، خاصة الأجانب هدول اثنين. هاي التركية تبع عم الضحكة. لا بربك المحجبة. ترى انت محجبة ولا هي ما بعرف شو؟ نوب. أوه. تحياتي لأهل فلسطين. ترى كفو عليك. لا لا حلو الترند يا جماعة، يعني انه هيك تعمل بوم يطلع علم فلسطين، شيء ابداع. شوف هي كمان شادو، اسمها هي شادو، هي بعرفها البنت شادو، على اسمي ترى البنت شادو، انا كمان بينادوني شادو. شو شادو؟ هي نفسها. مين احلى؟ انتوا الاثنين. wow، هي لين كمان عملت على الترند، حلو والله حلو. شو هي اللي لابسته هي؟ كفو، شو هالحركات يا لين، ما عرفتك. شكلي بالبيت وشكلي برا. جمال الكوري يا جماعة. يا عمي ليش الكوريين حلوين؟ حتى تلاحظوا فرقة ال BTS، يعني كلهم حلوين. وفرقة ايش اسمها هي يا جماعة الثانية؟ في فرقة ثانية بنات كمان حلوين كثير، شو بيقولوا لها؟ كيبوب؟ لا الكيبوب هدول كلها كيبوب منهم. بلاك بينك، بلاك بينك صح، بلاك بينك. okay هاي قمر وبيسان، ما شاء الله عليكم، كل ترند اشوفهم يا جماعة. هل البنتين بكل ترند اشوفهم. ترى شوف شلون زبطوها ولا لا. حلو حلو حلو، يعني على اساس عملوا بشعر وغيروا بشعر تاني. كفو كفو كفو، لا لا في ابداع بالموضوع، يعني في ابداع، يعني في ابداع. محجبين وين يصيروا هلا؟ wow يلا يلا على الشغل يلا. حلو والله حلو يا جماعة. ترى يعني مثل هيك شغلات بتصير هيك بصدفة كثير حلو. هدول شو وضعهم؟ حلو حلو والله. شوف هاي إيه، لا عادي يعني مو عادي يعني عادي حلو بس انه عادي. شوف هاي، هاي كمان نفس الحركة على اساس عملت. wow شوف السيارة، شوف السيارة يا جماعة، السيارة ترى عالم تاني. okay حبايبي هيك كان الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. مثل ما شفت عملنا رد فعل على هالترند اللي صرعونا فيه، اللي كثير طلبتوه مني اني اعمل عليه ترند التغيير، تمام؟ فهيك كان الفيديو حبايبي، بتمنى من الكل يشترك بالقناة وتكتب لي comment حلو يا جماعة، وبدي منكم دعمكم على فيديوهاتي مشان استمر بالتنزيل اليومي. يعني يا جماعة بآخر فترة صاير الدعم كتير قليل، بدي منكم تكتبوا تحت بالكومنتات على مين حابين نعمل رد فعل وشو حابين نعمل رد فعل كمان. وصل معي لهون لا تنسى تحط لي like يا جماعة، ال like كتير بيفيد للفيديو. بحبكم كتير، كان معكم شادي، بشوفكم فيديو جديد، سلام.